السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تفكرت مقطع لوثر كينغ كي قالك I have a dream. أنا I have seen. Moi j'ai vu la lueur de la nouvelle république. البارح على كل حال شفت يعني دو شوز extraordinaires. toujours les robes noires. La justice, tabarak Allah fihom, parce que le pays c'est la justice. L'indépendance de la justice, c'est un pays libre, il va vivre avec dignité, Inch'Allah. وتبعهم لو سانكيام بوفوار كانت كلان تي في تبارك الله فيهم. كملوا ما تفشلوا ما تعياو، روحوا كملوا ما تخافوش، راكو جوست كون فوزات جوست ربي ينصركم ان شاء الله. توحدوا ما تفشلوش. هاد الزوج باذن الله c'est le premier pas, c'est les premières lueurs d'espoir qui m'appellent que c'est la nouvelle lune de la nouvelle république, la deuxième république Inch'Allah. شفت انا دوك لي روب نوار فكروني في قصة ابو سفيان، واحد الخطرة في فتوحات الكبرى كان الرسول صلى الله عليه وسلم كره يفتح مكة، راح مع عم الرسول صلى الله عليه وسلم من العباس، كان يوري له في الجيش تاع المسلمين هكذاك، ومن بعد دخلت واحد الكاتبة لابسة كاع نوار كيما نتوما يا صحاب لا جوستيس لي روب نوار لابسين كاع نوار. نخلع ابو سفيان، قالوا شكون هذا؟ قالوا هذه كاتبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نخلع منها. وحنا نقولوا لهذا الحق لا جوستيس لي روب نوار هي كاتبة لا نوفيل ريبوبليك ان شاء الله. هادو هما اللي بيهم تنطلق ان شاء الله. ولان تي في تاني قولوا الحق، سورتو الحق، ما تخلوهمش يكورompuكم، ما تخلوهمش على بالكم لو بوا كو فوزافي سي با فاسيل، سي با فاسيل. واليوم كيما كنت نقول لكم سمعنا هادي تاع قالك لارتيكل 2 قايد صالح نحا قايد صالح مازلنا نرجعو صوابعتينا. انت منك ساعه بالك بروبليم تاعنا بوتفليقه اون طون كو بيرسون يحيوا البروبليم. راه سيدي روحوا كاع بوتفليقه يجيبوه يخدم معانا حنا يا سيدي، راح ما يدير والو كي يكون مع دي جون. حنا نهضروا على لي راسين كلش تنحى الجذور. ما تهفونا، ما تقولنا كارون شكون بن صالح سي ما با فيغ اون ليكتور. هذاك اللي كورومبي جوسكو لا موالي بينيار. حسره والله يعني فرانشمون واحد الكيلو عندكم، واحد لوداس يعني كتقنبروا في الشعب جو سبا سي فو فات اكسبري بور غاني دو طون دون كال بوت. واش راكم طامعين؟ مازالكم عندكم ليسبوار ولا الشعب لا ترونشي خلاص. الشعب قال ديغاجي اون بار دو لاربر لي راسين، ماشي قال لا بودر سو تلعبوا لنا بك كلكو نون كلش سي تو الموند. تشوفوا في التسعينات كي درتو لنا داك لو اش اس، حنا اون فا فيغ جوستومون ان جروب كولاج هكذا فيهم 5 6 6 بونوم سيلفون خيرو دي زونات جو سون كوني لي فيغور في الجزائر في بوليتيك اونات اللي عمرو ما حبوا يخدموا معاكم وكلش ils sont propres. كاين لا غوغو هما بيهم نديماريو فون اورغانيزي لو بيي فون اورغانيزي لو موند بوليتيك. يلوغا دي زيليكسيون تدريجيا وكل واحد يجي وقتو مع الاخر يشوفوا. هادو غير ما تقلقوش، حاجه بحاجه وكل حاجه في وقتها. حنا ما نتقلقوش، حنا غير سبا دي 45 جور 90 جور. حنا رايحين خطوه بخطوه وماناش مقلقين. صبرنا 57 ما نصبروش كوميم، سويون ان بو سيريو. هذه هي فهمتم. لا بركه من هذه تاع ديروا فينا ديروا السينما والفولكلور كلش خطا تجبدوا لنا ان ارتيكل هكذا. توتي ليجيتيم اليوم كاع تو سكو ريبريزونت لو سيستيم بوتفليقه لي فيغور كاع هادو كاع يطيروا. شوفوا وين يروحوا اخي، عندهم التاول، عندهم الدراهم، عندهم الفيلات، عندهم الطوموبيل، عندهم الحوانت، عندهم ليفاستيسمون ا ليترونجي دي بلاسمون بارتو. يروحوا واش بيهم هادو؟ يخلونا حنا لا تيغ برويلي وفوزافي ليسي الميزه. خلونا افيك نوتر ميزير يا سيدي، ما تحاولوش تفهموا علينا. احنا صابرين كي خويا يكون يخدم يحكم فيا ويلي اونات والله ما نتقلق. فهمتي؟ ما نتقلقش ونصبروا ويجي الوقت. حنا خلاص حنا نوتر افونيغ ديغيغ نو. حنا نخدموا على لي فيتور جينيراسيون ان شاء الله، هما يكونوا عندهم نيسبور. وتحبس سورتو دو الناس اللي يروحوا يرموا روحهم في البحر يموت ياكلهم لي روكا بور فو بوزيو، باش انت ومرتك وبنتك ووليدك تنعموا في الحرم وفي الشر ان شاء الله.
ما تخافوش، كاين ربي، ما تخافوش. هذاك حسابك، هذاكم بعدا نقصروا عليه. هذا اول حاجه، الرجال تاع غدوه اول حاجه اللي يتلاو بها هي يخدموا السلطه، يعطيو خدمه للجان باش ينحوا من راسهم هذا تاع يروح يقطع البحر باش يموت. يمه تبكي عليه ومرت ويحيى فرحانه، والاخر بابا يبكي عليه ويحيى فرحان، وليدي درت له التاويل. والشعب هكذا في لاميزار والميزيره، ما عندهم لا دواء لا سكنه، لا الماكله ياكلون بيد الزبل. C'est l'échec total à tous les niveaux. Il n'y a pas un secteur qui marche en Algérie. C'est pour ça que tout le monde doit foutre le camp. Tout le monde concerné par le pouvoir, de près ou de loin. تعرفوا لوحدكم. فهمت؟ سي لادمينستراسيون. على بالك كي واحد بوتفليقه لادمينستراسيون تقعد اونكري، تعاود تجيب واحد بير كو بوتفليقه او نون دو لا لوا، او نون دو بوكو دو شوز. لا دوزيام ريبوبليك وبنا وسمعنا الشعب ما سمعتو والو. مادام لي راسي، مادام لادمينستراسيون مازالكم نتوما فيها. طبطب. والنصر عند الله ان شاء الله. والسلام عليكم وتصبحوا بخير والله يعاونكم.